غنولو la Bastille vite fait، شوية تاع فاكهه. Allez، نعاودو un petit tour تاعي. شحال راها الساعة؟ Déjà راها الزوج. كاين train بوش ثاني، كاين train على 23. مانيش عارف نولي بال train ولا كي عاد بالكم. والله نزيد نصبر شوية نولي في ال train، مش عارف والله. ما حاب ندو صوالح، نشرو شوية تاع فاكهة ومن بعد خليفتها على الله. ها هو الحوت. الاخر روح اللي كان حاطهم هنا. ايوا مانيش عارف، صح ندو داك، نروحو ندو داك الدلع اللي ملبق بالاناناس، شوية زيتون، نسيت كاع شتا، شوية زيتون ثاني. عنده شوية زيتون. شحال راه الدلاع عمر؟ 500 كيلو. اللي هادي، اللي هادي شوف، الله يفتح عليك. شحال فيها؟ 37. لا. السلام عليكم. سلام. ليش على الطرف هنا؟ نعاود صاحبي كرك الراجل، عجبتني الموسيقى عليها، عاود قاريت غير هنا، قاريت خو، عجبتني la chanson. الله يحفظك، حفظك خير. دينا 100 غرام منا و 100 غرام الاحمر و 100 غرام ديال 3 ولا 4. شوية شوف صوالح هنايا. واه دوقو، معليش دوقو، والله يحفظك. دير واه الاحمر، دير لي ثاني 200 غرام من الاحمر هذا. مزعطر عندك؟ مزعطر؟ ها راه هي. عندي مزعطر 100 غرام. 200 غرام. شباب، شباب. دير لي cornichons وبصله ensemble. 100 غرام، 100 غرام. دير واه. 200 غرام 10000، يقول لك 500. واه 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 واه. سلام طلع. صح c'est bon، الله يسترك. صحيح نعطي خونا 10 3. الله يجازيك، ميرسي خويا. الخبز راهي شاهي، بصح راني toujours في الوعده تاعي، نقاردي الوعده تاعي، ناكل بلا خبز. La preuve شفتوني شكليت اليوم، كليت فاهم une barquette تاع فول، فاهم هكا. Donc وراني bien زعما، ما ça me manque pas. كليت كاع في هذا الريجيم تاعي، كليت deux fois و vite fait، ما c'était قادر تقول même نص بليته كليتها. Bon les DZ، خرجنا، ما شريتش هذوك les moules، وعزجت باش نروح تاع حتى العقيد، فاهم. يلق لها نهار وحده، نهار يلق نبكر الصباح، يلق نكون matinale. Déjà شفتو وقتاش روحت، رحت تاع 10، 10، 10:30، فاهم. يلق نوض شوية بكري الصباح، دي صوالحي، فاهم. يبا يقضي صوالحي، faut se lever de bonne heure pour gagner des millions. Alors غادي نديرو قهيوه دروك، في خاطر نشربو فيها قهوة، و je pense نروح في ال train c'est mieux، حبه حبه. Parce que علاش ال train؟ علاش مليح ال train؟ راني parce que راه غير حدايا déjà هنايا، donc طلع ما عندي كاع واحد 10 minutes ولا، راك فاهم، 10 minutes، un quart d'heure ولا. En plus de ça كي ننزل في مدينة سيدي بلعباس ننزل حدا الدار، ثم ننزل عند la gare نتمشى شوية، عندي un quart d'heure راني في الدار. ننزل في السونغرا، déjà من السونغرا للدار وين نسكن عندي قريب نص ساعه، صافي نروح لوهران ونعاود نولي، نروح بالعباس ونعاود نولي، تما جبده راك فاهم. Je préfère نصبر ساعة ولا راها déjà شحال راها نقول لكم شحال راها الساعه، راها 2:10، دوك 23 كاين train على 23. دوك نسيو كيما قال لك نصبروا شوية فاهم، ونروحو في train c'est mieux، train خيرك فاهم. Voilà هذه هي، نديرو قهوة سلفتها على الله. هذاك جاري تعمل يبغي اللحم العود رمضان، شا جبت اللحم العود يا محاينك. Parce que c'est moins cher اللحم العود، c'est moins cher. هادو واعرين هادو les motos كيما راكم واعرين، faut faire très attention. انا نقول لكم تليفون هنا عباك تغفل تتغفل في الوهران. هذه على بالك انا راني نهضر معاكم، راني منا عيني راها منا، عيني راها في ظهري، هنا يطيروا هنا. انا نقول لك هنا تغفل قادر ب l'auto كيما راك في l'auto يفدي ب l'auto منا غادي. انا عندي نوري خالي، تحياتي خالصة اليه، واحدين مولا Campus بيضاء كان مليح هو واحد صاحبه فايتي ب l'auto Campus بيضاء، داوله هاني نقول لك داوله تليفون ب l'auto، ب l'auto وخونو داوله تليفونه الى يومنا هذا ما يحكموهم، خاطش عنده ولده يخدم في الدولة حكموهم. بصح زعما بالك قادر l'auto كيما هادي الشابة يطير لك تليفون normal وانت تضحك، كي يدير لك تليفون شنو يدير؟ تبكي تضحك وصاي. Alors faut faire très attention surtout هنا في وهران تليفون هنايا راكم شفتوا les vidéos، روح على Info Oran la page تاع فيسبوك تشوف الخيانة تاع تليفونات هنايا sans pitié. Les Africains عاودوا ولا normal شغل هذاك الحيحه اللي كانت نايضه منا ولموهم كاع وكاع عاودوا ولاو كي شغل ما كان والو كاع. تقول لي كي غادي يديروا اش قدهم فاهم. لا يليق لهم كل خطره يلموا، كل خطره يديروا حمله كل شهر كل شهر، malgré que فيها دراهم كبار وفيها mobilisation تاع الامن وفيها يليق يلموهم كل شهر يلموهم. يليق الدولة دير كيما هكا راك فاهم، parce que كي يكثروا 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 قلت لكم يكريو مشاكل كبار فاهم. لا غالب ما نقدروش حنا نستقبلوا tout le monde. كان راه واحد قال لي من ارض ربي على بالنا بها، بصح راني في بلادي اخي، في بلادي انا، يعني في بلادي ما نبغيش انا بلادي ولادي من بعد تولي عليهم بال فهمت. يقول لك حنا نتوما ما درتو والو، لا خويا من دروك faut attaquer maintenant. C'est هادو les Africains بدا هدي خويا روح كيسموه وراه sans papiers، راه بلا كواغط، راه داخل interdit في بلادنا. Donc هادي بلاد قانون خويا، ياك كيما هاك صاحبي بلاد قانون، normalement ما يدخلش بلا sans papiers. ريحو غير هنا، ريحو غير هنا، نبقاو هنا في الجولف هادي هنا خير، نوقفوها غير هنا. Voilà هنا c'est mieux. هنا هم هادو راهم داخلين sans papiers، راهم hors la loi. Alors هادو les hors la loi normalement يلموهم كل شهر، يديروا لهم ملمه، يلموهم يدوهم لبلادهم، شاوروا علينا غادي. Pas besoin حنا les Africains هنا، حنا déjà غير ولادنا بزاف علينا، حنا رانا حاسين في رواحنا. ساقو حنا les Africains حنا شنو نديرو بهم حنا؟ ها هو تاع المقيل هادو باش تفطن باش يروح لك النعاس. لا لك النعاس هادو. Voilà voilà très bien. شوف ال circulation اللي راه، شوف.